يا رب تشفي ابو تركي، قولوا امين. الله يشفيه ويعطيه العافيه. الليله وعدتكم بقصيده مطيه ابو تركي اللي اثرت فيني يوم شفتها مغبره بحكم توقفها الفترة من الزمن بحكم مرضه، الله يشفيه ويعطيه العافيه. ابو تركي محمد بن مسلم بن غانم بن سمحان المسهلي الكثيري، رجل غني عن التعريف، نار على العالم. وما أبو تركي إلا امتداد لأصل العز همدان، للكثيري، للمسهلي، البن سمحان، البن غانم، وما هو إلا تمثيل لسياسة السلطنة نحو اليمن ونحو كل محتاج، سياسة الأيادي البيضاء بلا أي مقابل. فكان أبو تركي الله يشفيه ويعافيه، ربما ممكن أني أسميه قنصل المهرة في محافظة طفارة وفي سلطنة عمان، كان فاتح بيته، كان لا يذخر جهد لا بماله ولا بحاله ولا بجهده ولا بمساعيه لأي مريض يجيه من ناحية اليمن عموما وهو المهرة خصوصا. ما كان عنده كلمة لا في قاموسه، ولا كان عنده كلمة اعذرني ولا سامحني ولا بعدين. الله يشفيه ويعافيه أبو تركي. محمد بن مسلم التقيت به مرة من المرات معه رزمة من الجوازات، جوازات يمنية كلها كان كافلهم، ولما دخلت معه في الموضوع كان معظمهم ما يعرفهم لكنهم مرقدين في مستشفى قابوس، رحمة الله على قابوس، وفق الله هيثم وحمى الله السلطنة اللي لها أياد بيضاء على اليمن وعلى المهرة خصوصا، وشفى الله أبو تركي. أتمنى منكم الدعاء لأبو تركي محمد بن مسلم بن سمحان المسهلي، الله يعطيه العافية. سيارته اللي صورتها لكم قبل شوي واللي عرفتها أمس يسميها المشهر، الله يعطيه العافية. وقبل سنة تقريبا جيت أنا وعيالي هنا، وكان يمر على سعد ابني وشله هو والجوهرة ياخذ عيالي في السيارة اللي شفتوها المشهر. ليش؟ لأن سعد كان متعلق، سعد ابني متعلق بالسيارات الرياضية، فكان يقتطع من وقته لهذا الطفل ويجي ويشله وياخذ به لفة. فاليوم لما شفت المشهر موقف له فترة والأخبار عليه تأثرت وكتبت هذه الأبيات. لو أنها ما توفي أبو تركي حقه ولا شيء من حقه، لكنها إن شاء الله تحصل دعوات منكم بالشفاء له. حافظ على مثلك من غبار الأيام، يمطيت اللي ينتخي للأصالة، يمطيت اللي في المهمات مقدام ويدرت كل الحمل عزه وشاله، يا من عليك الوسم للعين للطام يشغر به القاضي وينكف رجاله، يا وسم بن سمحان ما بين الأوسام ربي كتب لك دوم كسب الجمالة، يا مطية محمد تفادتك الأنعام اللي امتطاها من يشيخ ماله، والمسهلي تشهد لشيخته الأيام ما جات له سلفة ورب الجلالة، وتشهد له دموع الأرامل والأيتام ويشهد له المحتاج اللي عناله، يا الله بو تركي شكعوق وسقام اشفيه واكتب له دروب السهاله.